السلام عليكم البنات، واش راكم؟ لاباس؟ الحمد لله. نتمنى تكونوا بخير، نتمنى يلقاكم هذا الفيديو بخير. البنات، حبيت نشكر كل مشترك ومشتركه عندي في القناة، نقول لهم ربي يفرحكم وان شاء الله يا ربي القناة تكبر بيكم ومعاكم. وصدقوني صدقوني، كل اشتراك وكل تعليق وكل يعني كل ثانية تتفرجوها عليا في فيديوهاتي، صدقوني شرف ليا ويفرحني بزاف بزاف بزاف. القناة تاعي مازالها صغيرة، فيها يا ربي 61 abonné، اشتراك او مشترك. نشكركم واحد بواحد، يعني صدقوني شرفتوني كي راكم مشتركين في قناتي وراكم تتفرجوا عليا. ان شاء الله معاكم وبكم تطلع هاد القناة وتولي قناة كبيرة وعلى هلا، وان شاء الله معاكم ما كان حتى حاجة مستحيل. اليوم جبت لكم واحد نقولها انا مقبله شابه بزاف بزاف بزاف، راح تعجبكم. بدلوا شوية الروتين، راح حطوها لولادكم، ديروها لعائلتكم، لضيافكم، راح تعجبكم بزاف راني متاكدة. ومقادير موجودة تاني في كل بيت. الشيرات انا ما كلفش عليكم، واش ما عندكم اخدموا به. باش نبدو، عندي انا بطاطا، هذه بطاطا normal غسلتها وقطعتها ودرتها في الماء، دوك غادي نصفيها من الماء ونديرها هنايا. هاوليك الشيرات، هذه البطاطا راح نسلقوها، راح نديروها بالماء ونديروها تنسلق. هاوليك، ودائما نقول لكم الشيرات اللي يحب اكثر يضاعف المقادير. راح ندير الملح، هاوليكم ما كثروش الملح. راح ندير لها الماء ونديرها تنسلق، ومن بعد نعاود نولي لكم. عندي من جهة اخرى عندي المقله درت فيها شوية تاع زيت، عندي حبه بصل، هاوليك راح نقطعها قدامكم قطع صغيرة بهذه الطريقة. راح نغطيها باش تساعدها باش تذوب. هاوليك البصل تاعنا كامل اتقلى ودبال. عندي فص ثوم، راح ندير برك نص منه، ما غاديش نكثر، راح نديرو يتقلى معاه. تاعنا دار ودا la couleur شابه. البطاطا تاعنا راهي مازالت راهي تفيض. عندنا viande hachée، انا كنت دايرتها في ال congélateur، كانت عندي واحد شوية، راح نديرها معاها طيب. وعندي المعدنوس، هاوليك الملح، راح ندير شوية فلفل اسود وشوية فلفله حمراء، بابريكا، فلفله حمراء حلوة، اللي يحب الحار يدير الحار. انا راح نغلق عليهم باش الكفتة تاعي تذوب. راح نغلق عليها ونقص عليهم le temps ال viande hachée تاعي تذوب ونعاود نوريكم. هاوليك البطاطا تاعنا مورا ما طابت سلقناها كامل، راح بالفرشيطه برك راح نحاول نمرسها. نمرسها كامل هكا. وهي سخونة هكا راح ندير لها قطعه تاع دهان زبدة وندوب كامل هذيك الزبدة معاها، تعطينا بنه رائعة. الشيرات ما تنسوش تذوقوا الملح، الا خصها ملح ولا زيدوا لها. الفارينه تقريبا مغرف فارينه راح نزيد نخلط. نخلط كامل مع بعض ونخلوها حتى تبرد خلاص. غادي ندخلها في الفريجيدير تبرد شوية ونعاود نولي لكم. اي نوعية تحبوا، عندكم الشيدر، عندكم تاع الميزان، عندكم فوندو، عندكم اللي تحبوه. انا عندي هاد المثلثات راح نديرهم كامل. راح نخلي البطاطا تاعي تبرد والحشو تاعي تاني يبرد، ومن بعد نولي لكم نوريكم كيفاش راح نحشو البطاطا تاعنا وكيفاش راح تجي. هاوليك الشيرات عفوا البطاطا تاعنا بعد ما بردت والحشو تاعنا هو طاب. كنت درت شوية زيت على النار باش يسخن، انا نخليه يسخن ونكمل معاكم البطاطا تاعنا. راح ندير شوية فرينه برك، غادي نعاون روحي في الطبسي هدايا. فرينه او زيت او اي حاجة تقدروا تخدموا بها. هاوليك même كي نديروا لها شيرات الفرينة ما راحش تفتح لنا في الزيت. راح نجيب شوية حشو وراح نحطه هنايا الداخل، وراح نغلق البطاطا تاعنا بهذه الطريقة، نغلق كامل على هذاك الحشو. هاوليك ونعاود بيدي نسقمها مليح مليح، نغلقها بهذه الطريقة. وكما قلت لكم عاونوا روحكم الشيرات بالشابه، اللي يحبها صغيرة على هاك يديرها. الحشوه اللي درناها ونغلقوا بيدينا هاك. هاوليك انا نكمل نحشي الحبات تاعي، والزيت الوقت اللي راه يسخن فيه نكمل فيه الحبات تاعي، نعاود نولي لكم. هاوليك البطاطا تاعنا كامل عمرتها ودرتها دويرات وحطيتها في الطبسي والزيت راه يسخن. دروك غادي نقدب بالحبه ونبدا نحط في الزيت. راح ندير لها هكا، راح نسويها مليح مليح. الفرينة تعاونكم الشيرات باش البطاطا ما تلصقش في يديكم، و même temps كي نديروها في الزيت ما راحش تنتحل. هاوليك نديروها هكا، نحطو في الزيت. بسم الله. هاوليك حبه ثانية. اللي يحب يصغر يصغر، اللي يحبهم كبار على هاك يديرهم كبار على هاك، كل واحد واش يحب. هاوليك حتى وانكم ترمدوهم في الفرينة normal تاني عادي، باش قلت لكم ما تلصقش في اليدين، en même temps البطاطا تاعنا ما تنتحلش وطيب شابه. هاوليك البنات، البطاطا اللي درناها محشيه بال viande hachée والبصل والفرماج، les croquettes اللي درناهم تاع مقبله شابه بزاف بزاف، شوفوا وتجي طرية وبنينه هايلة هايلة، صدقوني راح تعجبكم. نبدلوا شوية، نديروا حاجة مليحة وحاجه شابه لولادنا. هاوليك راح نحل معاكم حبه، راهي مازالت سخونة، شوفوا راهي حامية، كي تبرد تولي علامة شابه شابه بزاف بزاف. انا ننصحكم تجربوها، اكيد راح تعجبكم وتعجب عائلتكم وتعجب الاطفال تاعكم. نتمنى ان شاء الله برك الشيرات ما تبخلونيش بالاعجاب والاشتراك، وان شاء الله يا ربي نكون عند حسن ظنكم، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.